عليكم، شلونكم أطبائنا الأعزاء؟ إن شاء الله تكونون بخير وبأفضل الحال. إن شاء الله اليوم راح أشرح موضوع الهارد ساوندز. الهارد ساوند موضوع مهم ومهم جدا، مهم بالامتحانات العملية، مهم بالامتحانات النظرية بالكيسات. مهم إنه أنت كطبيب أو طالب طب تفهم شنو الهارد ساوند وشلون تصير، وشنو الابنورماليتيز اللي يصير بيها، وشنو الهارت مرمر. فبهاي المحاضرة راح نتطرق ثلاث جوانب، اللي هي أول شيء الهارد ساوند، نورمال هارد ساوند، والابنورماليتيز مالتها اللي هي الاس 1 والاس 2. راح نتطرق للادد ساوند، وراح نتطرق للهارت مرمر، وإن شاء الله راح نشرحهم بتفصيل وبصورة مبسطة تكون سهلة إن شاء الله. بالبداية نجي نعرف النورمال هارد ساوندز اللي هي الاس 1 والاس 2. نجي نعرف شنو نقصد بيها، شنو هي الاس 1، شنو تعني، منين ينتج هذا الصوت اللي نسمعه ونقول عليه اس 1. الاس 2 شنو، منين ينتج هذا الصوت. فبالبداية نجي هسه للاس 1. الاس 1 هي شنو؟ هي هذا الصوت اللي نسمعه، هذا نتيجة الكلوجر مال منو؟ مال المايترال اند ترايكاسبيد فالف. كلوجر مال المايترال اند ترايكاسبيد فالف، المايترال اند ترايكاسبيد فالف. وين نسمعه؟ وين يصير هذا الكلوجر؟ هذا الكلوجر يصير بحالة السيستول، لما الفنتركلز، لما عضلة القلب تتقلص حتى تضخ الدم للأيورتيك والبلمونري ارتري. فمن يضخ الرايت فنتركل، اوكي، الرايت فنتركل من يضخ الدم للبلمونري ارتري، راح ينفتح البلمونري فالف وينسد منه الترايكاسبيد، اوكي. والليفت فنتركل من يضخ الدم للأيورتيك ارتري، راح للأيورتا، راح ينفتح الأيورتيك فالف وينسد المايترال. فهذا الانغلاق، هذا الكلوجر مالت المايترال والترايكاسبيد ينطين الصوت الأسوان. فالأسوان شنو؟ كلوجر اوف مايترال اند ترايكاسبيد فالف. ويمت بالسيستول. فمن نسمع الأسوان، اوكي، من نسمع هاي، فالأسوان هي بداية السيستول معناتها، اوكي. من الاس 2 معناتها الدايستول. الاس 2 شنو؟ الاس 2 هي الصوت الناتج عن شنو؟ الكلوجر مالت الايورتيك فالف، الايورتيك فالف والبلمونري فالف، اوكي. ايورتيك اند بلمونري فالف ينتج من يصير بين كلوجر، ينتج الاس 2. هذا الكلوجر وين يصير بالدايستول، من يصير ريلاكسيشن بالفنتركلز ويدخل لها دم من الاتريوم، راح ينفتح المايترال والترايكاسبيد وينسد الايورتيك والبلمونري فالف. فالاس 2 هي ناتجه عن كلوجر مالت الايورتيك والبلمونري فالف، بينما الاس 1 كلوجر مال المايترال اند ترايكاسبيد فالف. وعرفنا كل واحد منهن وين تصير، واحده بالاس 1 بالسيستول والاس 2 بالدايستول. اكو ملاحظه اخرى او مهمه لازم اوضح، اللي هي مثل ما تشوفون هنا بالرسم موضح هاني انه الاس 2 مسويها خطين واحد بعد الاخر، وكاتب هنا اي 2 وبي 2. شنو يعني بهذا الشيء؟ شو اريد اوصل لك باجي؟ نورمالي الاس 2، احنا قلنا الاس 2 اصلا هي شنو؟ الكلوجر مالت الايورتيك والبلمونري فالف، لكن نورمالي هن ما يصير اثنين نفس اللحظه، مثل ما بالمايترال ترايكاسبيد نفس اللحظه يصيرون، بينما الايورتيك والبلمونري يصيرون واحد بعد الاخر. الايورتيك ينسد قبل البلمونري بلحظات او بشيء بسيط. هذا الشيء ما نلاحظه بكل وقت، ما نلاحظه بكل وين ما كان، لا، نلاحظه فقط بحاله واحده اللي هي السيستول. ليش بالسيستول نلاحظه؟ لان بالسيستول العفو، لاحظه فقط بالانسبيريشن، من يصير من بالشهيق، من تاخذ نفس. ليش؟ لان النيجاتيف بريشر يزداد داخل التشيست، فيدخل الدم بكميه كبيره للرايت هارت، للرايت اتريوم، ومن ثم بعدها للرايت فنتركل، فيدخل كميه كبيره بالرايت فنتركل منها عن طريق السبيريور انفيريور فينا كافا، اوكي.
فكمية الدم اللي بالرايت فنتريكل تصير أكثر من الكمية اللي موجودة بالليفت فنتريكل. أوكي. فمني يضخ الفنتريكلز الدم مالته خلال الرايت فنتريكل، من يضخ الدم مالته خلال البلمونري ارتري، راح يمر هو من خلال البلمونري فالف. اوكي. وهذا البلمونري فالف هو والايورتيك فالف، ما دام الدم يمر من خلالهن فهن مفتوحات للاعلى، يبقى هنا الفتحه مالتها تصير للاعلى، الكاسبس مالتها البوابات. فما دام الدم يجري خلاله فهو يظل مفتوح الى ان يخلص الدم، يلا ينغلق. اوكي. وبما انه الدم الموجود داخل الرايت فنتريكل كميته اكبر من الليفت فنتريكل، فالليفت فنتريكل يخلص الدم مالته الموجود به وينسد الايورتيك فالف. مثل ما موضح هنا، ينسد الايورتيك فالف بالبدايه، بعدين يلا ينسد البلمونري فالف وراه بشويه. هاي وين؟ خلال انسبيريشن، خلال الشهيق. بالتالي راح ينتج عندي من اسمع صوته من اسمع صوت الستيثوسكوب، راح الاس 1 اسمعها والاس 2 تصير جزئين واضحات، صوتين اسمعها واضحات خلال انسبيريشن فقط. اوكي. الايورتيك بالبدايه A2 P2 pulmonary بعدين. وهذا شو نسميه physiological splitting, normal splitting. اوكي. of S2 sound. هاي النورمال هارت ساوند بصورة مبسطة. هاي يعني تفاصيلها أو شنو هي فهمناها وعرفناها، حتى من abnormalities نفهمها وتكون الصورة واضحة عندنا. بالبداية هسه احنا عرفنا النورمال هارت ساوند، النورمال ساوند شلون يطلع، نتيجة شنو، منين ناتج. هسه نجي نعرف الابنورماليتيز اللي تصير بهاي الساوندز اللي هي الاس 1 والاس 2، شنو هاي وشنو اسبابها وشلون تصير. فالاس 1 ابنورماليتيز هسه عندي الاس 1 ابنورماليتيز اما سوفت اس 1 او لود اس 1. سوفت معناتها صوتها يصير ضعيف قليل، او اللود هي صوت عالي نسمع للاس 1، وكل واحد له اسبابه. هسه نيجي نوضحها واحده واحده. تعالوا وياي نتخيل هذا الهارت، تخيلوا وياي هذا الهارت، هذا المايترال، هذا الايورتيك، بالمونري، ترايكاسبيد فالف. نيجي نوضح هسه السوفت واللود شلون يصير، بعدين يلا نيجي السوفت شلون يصير. تخيلوا وياي انت هسه هذا الشامبر اللي هو الفنتريكلز. اول شيء نعرف انه الكاسبس مالت المايترال والترايكاسبيد تكون مفتوحه لي جوا بهالطريقه، البوابات مال الصمام هي تكون مفتوحات لي جوا بهاي الطريقه. فتخيل وياي انت هذا الفنتريكل مملي دم، متروس دم كله. هنا من راح ينسد الصمام، راح الكاسبس تكون يعني تطفو على الدم وترفع. اوكي. تنسد بصوره يعني صوتها يكون واطي قليل، يعني سوفت. اوكي. يعني الدم جاي يرفع هذن الكاسبس، هذن الكاسبس مالت الصمام اللي هن، وهذا يرفعهن الدم وياه فيسدهن، فتصير سدتهن صوتها واطي يعني سوفت. بينما إذا كان عندك الدم قليل هنا، لو كان عندك الدم قليل لو كان عندك هنا الدم الهاي كاسبس وهذا الدم عندك هنا قليل هنا. اوكي. فمتى نسد الصمامات ماكو شيء يرفعها، ماكو شيء يساعدها بالانغلاق، ماكو الدم بعيد عنها قليل، فراح تنسد بصورة قوية ويطلع صوت عالي، فتصير لود اسوان. بصورة اخرى اوضح لك، افرض روحك انت طبيت القاعة كبيرة، لو كانت هاي القاعة
بيها مثلا ممليه مقاعد، ممليه مثلا اجهزه كذا، موجود بيها شغلات، يعني قاعه مو فارغه، بيها هواي شغلات، مقاعد مثلا واجهزه وكذا. فمن تسد الباب انت ما راح يطلع صوت عالي، ما راح يطلع يصير صدى للصوت، راح صوت الباب العادي صوت ضعيف. اوكي. بينما انت لو طبيت القاعه كبيره نفس القاعه وكانت فارغه، ما بيها لا مقاعد لا كراسي لا كذا، من تسد الباب راح الصدى يصير عالي، فالصوت يصير عالي كلش، لود. اوكي. فنفس الفكره هنا، من يكون الدم قليل اوكي راح تشوف راح تسمع لود اسوان، يعني صوتها عالي الاسوان. بينما من تكون الفنتركل متروس دم راح يصير سوفت اسوان. وهسه نيجي نوضح، وهاي البرنسبل مالتي، هاي القاعده تنطبق على الكوز مالت السوفت واللود اسوان. هسه نيجي نوضحهم واحده واحده. نيجي نرسم الرسمه مالتنا نفسها ونوضح عليها. مايترال، ايورتيك، بالمونري، وترايكاسبيد. هاي الكاسبس مفتوح لي جوا. فهسه نيجي مثلا هنا السوفت اسوان. السوفت اسوان الكوز مالتها فالف، واحد من الكوز هو الفالفيولار ريجرجيتيشن. شلون ليش يصير سوفت بهنا؟ احنا مو قلنا السوفت لازم دم هواي موجود بالفنتركل. فبالفالفيولار ريجرجيتيشن هذا الصمامات، هذا الفالف ما راح ينسد بصوره تامه. اوكي. فيظل يرجع دم للفنتركل. اوكي. فيصير كميه الدم الموجوده هنا بالفالفيولار ريجرجيتيشن راح يصير كميه كبيره. راح نرجع للبرنسبل مالتي الاساسيه اللي تقول لما تكون كميه الدم كبيره راح يصير سوفت اسوان. اوكي. فبالفالفيولار ريجرجيتيشن هذا اللي يصير، وهذا الشيء ينطبق على الليفت والرايت فنتركلز الصمامات مالتهن. اوكي. البراديكارديا ليش يكون سوفت؟ نرجع هم نفس البرنسبل مالتي اللي تقول انه ان كميه الدم كبيره راح يصير سوفت. هسه اجي اوضح لك شلون كميه الدم تصير كبيره بالبراديكارديا. بالبراديكارديا ايش راح يصير؟ براديكارديا راح يصير الدايستول، يعني الارتخاء مع عضله القلب، الارتخاء مع الفنتركلز راح يصير راح يصير الفتره مالته كبيره بالبراديكارديا، يعني دقات القلب تباعده، فيصير الدايستول فترته كبيره. وبالدايستول هو تنفتح الصمام المايترال ترايكاسبيد وينزل الدم وين؟ ينزل الدم للفنتركل. فمن راح ينزل هواي دم بما انه كميه الدايستول صار فترته كبيره، راح ينزل دم هواي من الاتريوم للفنتركل، فينمل الفنتركل بصوره تامه. اوكي. بالتالي راح نرجع للبرنسبل مالتنا نفسها، نقول بما انه كميه الدم كبيره راح تكون الساوند سوفت، نقول سوفت اسوان. اوكي. هذا اللي يصير بالبراديكارديا، الدايستول يصير كبير فتنزل كميه دم فتره طويله قصدي الدايستول، فياخذ راحته انه ينمل الفنتركل بصوره تامه. اوكي. فراح تصير كميه الدم كبيره، بالتالي راح تصير الاسوان سوفت. بالهارت فيلير شنو اللي يصير؟ بالهارت فيلير راح يصير بالفنتركولار فيلير، راح يصير انت عندك صاير فيلير بالفنتركل. اوكي. وهذا راح يصير يعني شلون هيك يتوسع الفنتركل. اوكي. يتوسع راح، والكونتراكشن مالته يصير ضعيف. فمن يضخ الدم هسه مثلا هذا نزل له الدم من المايترال، يريد يضخ الدم بالايورتا. من يضخ الدم ما راح، اللي هو صاير بفيلير، فالكونتراكشن مالته ضعيف كلش، راح يضخ كميه قليله من الدم ويبقى نص الدم موجود بيه، ما يقدر يضخه لان هو صاير بفيلير. بالتالي ايش راح يصير عنده؟ راح يتراكم الدم بيه هنا، هو بيظل نص وجاء النوب دم هنا فانترس. اوكي. صار كميه دم كبيره بيه، بالتالي نفس نرجع البرنسبل مالتي نفسها انه كميه دم كبيره، بالتالي راح يصير عندي سوفت اسوان.
هذا السوفت S1 وهاي اسبابه وهذا التفسير مالتها. نجي لللود S1 شلون تصير. اللود S1 احنا قلنا السوفت يصير اذا كان الدم كبير، اللود يصير اذا كان الدم قليل بالمتركز. هسه نجي نوضحها. هذا الهارت عندي مايترال ايورتيك بالمونري وترايكاسبيد. نجي هسه اول شيء الاسباب مالته شنو؟ مايترال فالف ستينوسيس، ترايكاسبيد ستينوسيس، تاكيكارديا. نجي هسه الستينوسيس المايترال والترايكاسبيد. المايترال ستينوسيس هو بما انه صار بي ستينوسيس اوكي راح تنزل كميه قليله من الدم، ما راح ينزل الدم كله اللي موجود بالاتريوم للفنتركل، فراح ينزل كميه قليله منه لان اكو ستينوسيس اوكي. بالتالي راح شي يصير عندي هذا الدم قليل هنا، راح يصير عندي شنو ما متروس للفنتركل، ما واصل للكاسبس للبوابات مال الصمام. بالتالي راح يصير عندي لود اسوان، يصير صوت الاسوان من ينغلق الصمام راح يصير صوته عالي، فيصير عندي لود. بالترايكاسبيد فالف ستينوسيس نفس الحاله، نفس الحكي هذا، هم ستينوسيس ما راح ينزل الدم كله هنا للرايت فنتركل، بالتالي هم راح يصير عندي لود. التاكيكارديا ليش يصير؟ احنا من ساعه قلنا بالسوفت براديكارديا تسوي لي سوفت، هنا التاكيكارديا تسوي لود. شلون؟ عكس الحكي، نفس الشيء نعكس الفكره. هذا الهارت مايترال ايورتيك بالمونري ترايكاسبيد. بالتاكيكارديا احنا قلنا بالبراديكارديا راح يصير شنو؟ الدايستول يصير فترته كبيره فياخذ راحته الفنتركل وينترس دم ترس، بالتالي راح يصير عنده سوفت S1. بالبراديكارديا العكس راح يصير الدايستول راح يصير فترته قصيره كلش، لان يعني القلب بسرعه جاي يدق، فتصير فترته فراح ما يلحق ينزل دم كميه كبيره للفنتركل، راح ينزل دم كميه قليله ويضخ الفنتركل. بالتالي راح يصير بما انه الدم كميته قليله راح يصير لود S1 اوكي. فهاي الS1 abnormalities واسبابها، ووضحنا شلون يصير وشنو اللي يصير بيها. هسه نجي نوضح الS2 abnormalities. الS2 abnormalities شنو هي؟ اما لود second heart sound او soft second heart sound او splitting يصير بيها، وكل وحده لها اسبابها. اول شيء نجي اللود second heart sound. تخيلوا وياي الرسمه مالتنا نفسها، هذا الهارت مايترال ايورتيك وبالمونري وترايكاسبيد فالف. اللود هارت سكند هارت ساوند شلون يصير؟ اول شيء قبل كل شيء نجي نوضح انه البالمونري والايورتيك فالف يكون الصمام البوابات مال الصمام الكاسبس مال الصمام مالته وين مفتوحه للاعلى بهاي الطريقه اوكي. لان الدم راح ينضخ منه بهاي الطريقه هيك، هنا للايورتا وهنا للبالمونري ارتري. فباللود S2 اللود ليش يصير لود؟ نتيجه السيستميك هايبرتنشن والبالمونري هايبرتنشن. هسه نجي نوضحها. السيستميك هايبرتنشن اللي هو وين يصير السيستميك هايبرتنشن؟ بالايورتا اوكي. بالايورتا انت من عندك سيستميك هايبرتنشن راح يصير ضغط هنا بالايورتا عالي كلش اوكي، مقارنه بالضغط اللي جاي منين؟ من الفنتركل. فانت تصورها بعقلك، يعني الضغط عالي كبير كلش ومنها ضغط قليل يعني مال الفنتركل مقارنه بالضغط اللي بالايورتا. فاكيد من اللي راح يسد الصمام؟ الضغط العالي اللي موجود بالايورتا، فراح يكبسها بصوره قويه اوكي. راح تنسد هاي البوابات مالت الصمام بصوره قويه تنغلق، فشنو يطلع صوت عالي فتصير لود S2. ونفس الشيء هذا ينطبق على البلمونري هايبرتنشن. من يصير بالمونري هايبرتنشن راح يصير الضغط بالبلمونري ارتري عالي كلش مقارنه باللي موجود بالفنتركل اوكي. فيغلق الصمام بصوره قويه فيصير عندي لود S2 ويسمونها لود A2 او لود B2. مرات من يذكرونها بكيس او بالشرح
معناتها لود اس 2 due to pulmonary hypertension، وهنا لود اس 2 due to aortic او systemic hypertension. هاي لود اس 2، السوفت شلون تصير؟ السوفت تصير نتيجة الايورتيك ستينوسيس اند ريجرجيتيشن وبالمونري ستينوسيس اند ريجرجيتيشن. شلون؟ هسه اجي اوضح لك اياها. هذا عندك الهارت نفسه رسمتنا، مايترال و ايورتيك بالمونري وترايكاسبيد فالف. انت عندك البلستينوسيس هو اصلا شو اسمه الكاسبس صايره قريبه على بعض، صاير ستينوسيس. اوكي، فمن ينسد ما راح يطلع صوت قوي. اوكي، بالنسبه للبالمونري والايورتيك ستينوسيس فما راح يطلع صوت قوي من تنسد، هي متقاربه من بعض. اوكي، فالصوت يصير سوفت ضعيف. كذلك بالريجيرج من راح ينسد الفالف، راح ينسد لكن مو بصوره تامه، يبقى متباعدات، فما راح ينسدن بصوره تامه حتى يطلع صوت عالي. اوكي، فراح يظل اكو مرور، اكو فتحه ويمر من خلالها الدم، فما راح يطلع صوت عالي. فايش نسميه سوفت S2 due to aortic stenosis وريجرجيتيشن مثل ما وضحت لكم. نجي هسه للسبلتنج. السبلتنج نتيجه شنو السبب مالته؟ pulmonary stenosis او رايت باندل برانش بلوك، وهذا شو نسميه وايد سبلتنج. اوكي، وهنا عندك الايورتيك ستينوسيس والليفت باندل برانش بلوك تسوي لي ريفيرس سبلتنج. هسه اجي اوضح لك بالرسمه اللي بعد هذا السلايد. مثل تعال هنا على هاي الرسمه. هسه عندي اول شيء نجي للوايد سبلتنج. الوايد سبلتنج شنو قلنا مالته الكوز؟ قلنا الكوز مالته بالمونري ستينوسيس، يعني بالمونري ارتري بالمونري فالف ستينوسيس، ستينوسيس بالبالمونري فالف، او رايت باندل برانش بلوك. اول شيء البالمونري ستينوسيس نجي، هو احنا قلنا نورمالي بالبدايه ذكرناها انه اكو نورمال او فيزيولوجيكال سبلتنج. اوكي، وهذا وين بتلاحظه وين بال انسبيريشن فقط، وهذاك نورمال ماكو اي مشكله بالفالفات. هنا هذا باثولوجيكال سبلتنج. والباثولوجيكال اما وايد سبلتنج او ريفيرس سبلتنج. اول شيء الوايد سبلتنج عندي الكوز مالته اما بالمونري فالف ستينوسيس او رايت باندل برانش بلوك. نجي هسه البالمونري فالف ستينوسيس. انت تخيل وياي هذا الفالف صاير بيه تضيق هنا. اوكي، صاير بيه تضيق. ف هذا ايش راح يصير هنا؟ الفالف هذا هو مفتوح للاعلى. اوكي، البلمونري فالف ما ينغلق اذا ما كميه الدم اللي موجوده بالرايت فنتريكل اذا ما تطلع كلها تنضخ للبلمونري ارتري. اوكي، ما ينغلق هذا. وبما انه موجود ستينوسيس فراح ياخذ فتره كبيره يلا ينغلق. فشي يصير هنا الساوند، الهارت ساوند راح يصير عندك الاس 1 تصير اللي هي نتيجه ما علينا بها، نتيجه المايترال انترايكاسبيد. الاس 2 راح تجي وراها. الاس 2 عندك هنا الليفت فنتريكل الدم ما بيشي الكاس شو اسمه الصمام مالته اللي هو الايورتيك فالف ما بي اي مشكله، فرغ الدم البي ونسد. فراح شنو يجي هنا الاي 2 وبعد فتره يلا يفرغ يلا الرايت فنتريكل يفرغ الدم بي عود ينسد البلمونري فالف. فيجي هنا البي 2. فهاي الاس 2 تصير جزئين واضحات بنسمع بالاستيثوسكوب راح نسمعها. هذا هنا وين بتنسمع؟ نسمع خلال الانسبيريشن والاكسبيريشن، يعني نسمع واضح.
مو مثل الفيزيولوجيكال سبليتنج فقط نسبعه بالانسبيريشن. اوكي، فهذا هنا راح يصير هيك نتيجه البلمونري ستينوسيس، راح يتاخر الدم يلا ينضخ هنا فيصير البلمونري فالف ياخذ فتره يلا ينسد ورا الايورتيك فالف. السبب الثاني شنو للوايد سبليتنج؟ شنو؟ رايت باندل برانش بلوك. انت تخيل وياي هنا هاي الرايت باندل برانش بلوك صاير بيها بلوك. اوكي، ايش راح يصير هنا؟ راح ما يصير هنا ما راح يجي عاز عصبي للليفت فنتركل للرايت فنتركل ويصير بكونتراكشن مباشره، راح يروح فبالتالي ما راح يتاخر، ما راح يضخ الدم مالته، راح يبقى، فراح يروح لإعاز العصبي للليفت فنتركل. اوكي، ويفرغ الدم البي وينسد الايورتيك. شوف هاي اسوان تجي ويجي يعاز العصبي للليفت فنتركل ويفرغ الدم البي وينسد الايورتيك فالف. اوكي، يلا انه بينتقل يعاز عصبي من الليفت فنتركل للرايت فنتركل، عود انه بيصير بيه كونتراكشن ويفرغ الدم مالته يلا ينسد البلمونري فالف، بالتالي راح ياخذ فتره بيناتهم تصير. فهاي الاس 2 هيك تصير، فهذا شو نسميه؟ هذا الوايد سبليتنج. وايد سبليتنج هذا باثولوجيكال سبليتنج. اوكي، هذا الكوز مالته اما بالمونري ستينوسيس او رايت باندل برانش بلوك. بينما العكس اللي يصير اللي هو الريفيرس سبليتنج. شلون يصير ريفيرس؟ سبليتنج الكوز مالته شنو؟ ايورتيك ستينوسيس او ليفت باندل برانش بلوك. نفس الفكره يصير. يعني انت تخيل هنا اكو ستينوسيس بالايورتيك. اوكي، اكو ستينوسيس بالايورتيك، فاكيد راح ياخذ فتره كبيره يلا الدم يتفرغ مقارنه بالبلمونري اللي هو. فايش راح يصير الساوند اس 1 راح تجي هنا ما علينا بيها. الاس 2 شلون راح يصير؟ راح البلمونري يفرغ دمه لان ما بي شيء عند البلمونري فالف، ما بي شيء، ما بي اي مشكله، فيفرغ دم البلمونري فالف ورا فتره عود يلا يكمل الليفت فنتركل يفرغ دمه وينسد الايورتيك فالف. اوكي، فايش راح يصير الساوند؟ الاس 2 ساوند هيك البلمونري بي 2 يلا بعدين اي 2 عكس الوايد سبليتنج. اوكي، ونفس الشيء بالليفت باندل برانش بلوك. انت راح يصير هنا بلوك هنا، فراح تتاخر هاي عود يفرغ الرايت فنتركل دمه وينسد البلمونري. اوكي، وتعود تنتقل انه بشاره كهربائيه للليفت فنتركل وعود يفرغ دمه ورا ما كمل الرايت ونسد البلمونري بعدين يلا نسد الايورتيك. فراح يصير نفس الفكره هيك. فهاي الباثولوجيكال سبليتنج وهاي الاس 2 ابنورماليتيز. بعد ما شرحنا النورمال هارت ساوندز والابنورماليتيز مالتها، نجي هسه نشرح الادد ساوندز اللي يصير. فالادد ساوندز اول ادد ساوندز هي الاس 3 ساوند. هاي الاس 3 ساوند ممكن اقل من 35 سنه ممكن تكون نورمال، ميبي نورمال، لكن اكثر من 35 سنه اذا جاني مريض اكثر من 35 سنه وسمعت عنده اس 3 ساوند، هذا باثولوجيكال دائما. واهم سببين لها اللي ممكن يسببنا انه الاسكيميك هارت ديزيز والهارت فيلير. اوكي، نجي نوضح شلون يصير الاسكيميك هارت ديزيز والهارت فيلير، شلون يصير ال اس 3 ساوند. عندك هذا الهارت مايترال ايورتيك
pulmonary tricuspid valve. هذا عندك الفنتركل. اوكي، عندك هنا هذا الفنتركل. لنفرض انه صاير اسكيميا هنا بهاي المنطقة. اوكي، هنا ايش راح يصير من يصير اسكيميا بالعضلة؟ راح هاي العضلة يصير بيها فلوبي. اوكي، راح يصير بيها فلوبي، تتوسع هاي العضلة. اوكي، راح يصير بيها فلوبي. هذا الفنتركل يتوسع من يصير بيه اسكيميا. يعني هي الاسكيميك هارت ديزيز بعدين يسوي لي شنو؟ هارت فيلير. هو فيصير بيها فلوبي والنوب يصير بعدها هارت فيلير. فهذا الاس 3 ساوند منين ناتجه؟ هي ناتجه عن مرور ان الدم من يدخل من الاتريا، من الاتريوم، وين راح يضرب هاي المنطقه اللي بيها فلوبي. اوكي، فينتج عندي الاس 3 ساوند. وين يصير هذا الاس 3 ساوند؟ بما انه هو لما يدخل الدم من الاتريوم للفنتركل، وين تصير هذا يدخل؟ ويصير بالدايستول. اوكي، شلون يصير على S1 يصير S2. S1 شنو بعدها؟ يجي بعدها سيستول. نوب S2 بعدها دايستول. فوين يصير ال S3؟ يصير بداية الدايستول، يعني بعد ال S2 بشوية. هنا S3 هاي بالدايستول، هذا اللي هو هنا يصير بعد ال S2. اوكي، فهي ناتجة عن شنو؟ الدم يجي من الاتريا وين يضرب منطقة صاير بيها فلوبي، اللي هي هاي صاير بيها اسكيميا، صاير بيها فلوبي. وهذا وين يصير فلوبي؟ مايوكارديوم. يصير بال اسكيميك هارت ديزيز وبالهارت فيلير. اوكي، شنو بعد؟ عندي هنا ملاحظات. يقول لك الاس 3 اذا جتني اس 3 اذا جاني مريض عنده اس 3 زائدا تاكيكارديا راح نسميه اس 3 قالوب. اوكي، اس 3 قالوب هاي نسميها. وهنا الديفرنشال دايجنوزز مالته شنو؟ اما اسكيميك هارت ديزيز او هارت فيلير. اوكي، بينما اذا جاني عنده اس 3 قالوب زائدا كراكل معناتها بالمونري اديما عنده واس 3 قالوب، هذا ما بيه مجال الدايجنوزز مالته يصير شنو؟ left ventricular heart failure. يعني heart failure left ventricular heart failure. هاي الاس 3 sounds. the second heart sound او the second added sound هي الاس 4 sound. الاس 4 sound شنو؟ S4 sound تعريف مالته هي powerful contraction of atrium against stiff ventricle. يعني شنو؟ يعني عندي هذا الهارت mitral aortic pulmonary tricuspid. هذا الهارت مالتي. هذا عند الرايت اتريا، رايت والليفت اتريوم، رايت فنتريكل ليفت فنتريكل. باورفul contraction يعني تقلص قوي او المن للاتريوم against stiff ventricle. stiff ventricle يعني ventricle صاير بيه hypertrophy. اوكي، صاير بيه hypertrophy. اوكي، فالاتريوم يحاول يضخ الدم بقوة لأن هذا صار بهايبرتروفي. فشون نقول يعني يقاوم ضخ الدم اللي جاية من الاتريوم، فيحاول الاتريوم يضخ بقوة. فهو power contraction of atrium against stiff ventricle. stiff ventricle يعني ventricle صاير بيه هايبرتروفي. اوكي، شنو اللي ممكن يسوي له هايبرتروفي بالفنتريكلز؟ شنو اللي ممكن يخلي الفنتريكل شو اسمه يصير بهايبرتروفي؟ هي شلون نقول هي كومبنسيتوري ميكانيزم حتى شنو؟ حتى يقدر يضخ الدم خلال منو؟ الليفت فنتريكل خلال الايورتا، والرايت فنتريكل خلال منو؟ البلمونري. فشنو ممكن يسوي له هسه بالنسبه للليفت فنتريكل؟ شنو ممكن السبب اللي يخليه يصير ستيف يعني هايبرتروفي؟ اول سبب ممكن يكون اللي هو شنو؟ نجي هسه اول شيء aortic valve stenosis. aortic valve stenosis ممكن يسبب هذا الشيء.
السبب الثاني كورتيكيشن اوف اورتا. كورتيكيشن اوف اورتا يعني شنو؟ تضيق صاير بالايورتا، ممكن هم يسوي لي يسبب مقاومه لضخ الدم خلال الايورتا، فشنو يحاول الفنتركل يضخ الدم، فيصير شنو؟ يصير عنده كومبنساتوري ميكانيزم يتضخم حتى يصير اقوى ويضخ الدم للايورتا. السبب الاخر هو سيستميك هايبرتنشن. سيستميك هايبرتنشن من يصير سيستميك هايبرتنشن راح الضغط يزيد داخل الايورتا، فيقوم يعني قوه تواجه الفنتركل حتى يضخ الدم خلال الايورتا، فشي يصير بيه الفنتركل يتضخم حتى يقدر يضخ الدم خلال الايورتا. فهاي الاسباب اللي تسوي لي شنو؟ ستيف فنتركل بمن؟ بالليفت فنتركل اللي هي ايورتيك ستينوسيس، ايورتيك فالف ستينوسيس، كورتيكيشن اوف ايورتا يعني يصير تضيق بالايورتا، تضيق فيصير يواجه قوه الدم حتى ينضغط به، وسيستميك هايبر تنشن. الرايت فنتركل شنو اللي ممكن يخليه يصير ستيف، يصير به هايبرتروفي؟ شنو الاسباب؟ اول واحد هو شو اسمه، اذا صار تضيق بالبلمونري فالف، بالمونري فالف ستينوسيس. والسبب الاخر هو البلمونري هايبرتنشن. اوكي، اذا صار بالبلمونري هايبرتنشن زاد، راح يصير الضغط عالي بالبلمونري ارتري، فيواجه الرايت فنتركل قوه بدفع الدم خلال البلمونري ارتري، فشنو يحاول يقوي نفسه. شيء يصير كومبنساتوري ميكانيزم، ادابتيشن يصير بيه، يتكيف حتى يضخ الدم داخل البلمونري، فشنو يتضخم، يصير بيه هايبرتروف بالعضله، فحتى يقدر يضخ الدم الى داخل البلمونري ارتري. فالاسباب مال الاس 4 ساوند شنو هسه نقدر نجمعهن؟ اول شيء ايورتيك ستينوسيس، اثنين بالمونري ستينوسيس، ايورتيك ستينوسيس، بالمونري ستينوسيس، ثلاثة كورتيكيشن اوف اورتا، 4 سيستميك هايبرتنشن، 5 بالمونري هايبرتنشن، و6 نخلي وياهن هايبرتروفيك كارديو مايوباثي. هي بالاصل هي الهايبرتروفيك كارديو مايوباثي هي شنو؟ هي يصير تضخم بالعضله مال الفنتركل، فنفس الميكانيكيه راح تصير هم، حتى ممكن يكون سببها الايورتيك ستينوسيس، ممكن يكون سببها البلمونري ستينوسيس، ونفس الاسباب يعني. ان شاء الله تكون مفهومه وواضحه. عندي هنا الادنج ساوند او ادد ساوند اخرى اللي هي اقل اهميه من الاس 3 اند اس 4. اهم اثنين هن الاس 3 اند اس 4، لكن هنا عندي يكون اقل اهميه، اللي هي اولا الاوبننج سناب. اوبننج سناب هاي شلون تصير؟ هاي نتيجه شو؟ نتيجه المايترال اند ترايكاسبيد فالف ستينوسيس. شلون؟ نتيجه لما ينفتح هذا المايترال اند ترايكاسبيد فالف، لما ينفتحن اذا كان بين ستينوسيس من ينفتحن ينطن صوت نسميه اوبننج سناب. اوكي، وهذا وين يصير بالرسم؟ عندي هنا S1 وهاي S2. اوكي، عندي ال S1 هي تمثل الميترال اند ترايكاسبيد فالف، ترايكاسبيد فالف كلوجر، هذا الصوت مالته. فإنه وين يتفتحن الميترال اند ترايكاسبيد فالف؟ ينفتحن بعد الاس 2. اوكي، الاس 2 هي تمثل الكلوجر مال البلمونري اند ايورتيك، ومن اللي ينفتح الميترال والترايكاسبيد. فوين راح نسمع هذا الصوت؟ بعد الاس 2. بدايه منو؟ بدايه ال شو اسمه الدايستول. هنا هاي راح نسمع، هاي هنا الاوبننج سناب. اوكي، الساوند الاخرى اللي هي ايجكشن كليك. هاي شنو؟ هاي نتيجه الصوت اللي ينتج عن الاوبننج مال منو؟ مال الايورتيك اند بالمونري فالف ستينوسيس. اوكي، اذا كان البالمونري او الايورتيك فالف بيهن ستينوسيس، من ينفتح ينطيني هذا الصوت نسميه ايجكشن كليك. هذا وين نسمعه؟ هو عندي الايورتيك والبالمونري فالف ستينوسيس وين ينفتحن؟ ينفتحن بمن؟ بالسيستول. اوكي، فالسيستول وين يصير بعد الاسوان. هاي الاسوان يبدا السيستول، فهنا راح نسمع الايجكشن كليك.
اوكي، بدايه السيستول. النوب عندي بريكارديال فريكشن رب. هذا وين؟ هذا نتيجه البريكاردايتس. عندي بالبريكاردايتس هذا نفرض هذا الهارت، عندي فيزرال بريكارديوم وبرايتال بريكارديوم. فمن يصير بريكاردايتس راح يصير اكو خشونه بيناتهم هنا، اوكي، فيصير احتكاك هاي بيناتهم ينتج صوت نسميه بريكارديال فريكشن راب. اكو نوب عندي ساوند اخرى اللي هي ميتاليك كليك. هاي نتيجه شنو؟ هذا الشخص اللي عنده اللي مسوي فالف ريبليسمنت، يعني مخلي شو اسمه ميتاليك فالف ريبليسمنت، راح نسمع ميتاليك كليك. الصوت هذا مال لما ينفتح الفالف راح يسميها ميتاليك كليك اللي عندهم اللي مسوين فالف ريبليسمنت. والساوندز الاخرى هي بريكارديال نوك. هذا شنو؟ هذا نتيجه كونستريكتيف بريكاردايتس لاني اقل اهميه من الاس 3 والاس 4. هسه هنا كملنا النورمال هارت ساوند والابنورماليتيز مالتها اس 1 اس 2. اخذنا الادنج ساوند اللي هي اس 3 اس 4 والاوبننج سناب والادد ساوند الاخرى. هسه بقى عندنا الهارت مرمر. نجي هسه نكمل الهارت مرمر اللي هو البارت الاخير من المحاضره. هارت مرمر تنقسم الهارت مرمر الى شنو؟ نقسمها الى اورجانيك مرمر وفانكشنال مرمر. شنو يقصد بهذا الشيء؟ الاورجانيك مرمر معناته اكو مشكله، اكو خلل صار بالفالفات، اوكي، اكو مشكله فعليه بالهارت، يعني بالفالفات مالته بالكذا. الفانكشنال لا، ماكو اي مشكله، وهسه نجي نوضحهم وحده بالتفصيل. الاورجانيك مرمر ينقسم الى سيستوليك مرمر ودايستوليك مرمر. يعني اكو مرمر يصير بالسيستول واكو بالدايستول، وهسه نجي فهمك اكثر. عندك هنا S1 S2 S1 وهكذا. ال S1 بعدها شنو يصير سيستول، اوكي، سيستول. والS2 بعدها شو يصير دايستول، اوكي. الS1 شنو هي؟ الS1 هم بالبدايه قلنا هي الكلوجر مالت المايترال اند ترايكاسبيد فالف، اوكي. معناته انه ورا الS1 هنا، ورا الS1 راح يكون المايترال والترايكاسبيد مغلقات كلوزد، اوكي. ومنو اللي ينفتح؟ اللي ينفتح الايورتيك فالف والبلمونري فالف، اوكي لهنا، اوكي. فالسيستوليك مرمر يصير نتيجة شنو؟ هو أصلا المرمر شنو؟ نجي نعرفه بالبداية. المرمر هو يصير turbulence of blood flow. معناته شنو؟ معنى إعاقة بمجرى الدم. الدم ما يجري بصورته الطبيعية، يعني أكو إعاقة جاي تصير. بمعنى آخر الدم جاي يمر بمكان ضيق فيطلع صوت مرور هذا الدم، أوكي. فنسميه مرمر، الدم جاي يمر مكان ضيق. فهنا عندي بالسيستوليك مرمر ينقسم إلى شنو؟ ينقسم إلى ejection systolic مرمر، وهذا ناتج من شنو؟ ناتج من aortic valve stenosis والبلمونري valve stenosis، اوكي. فايورتيك stenosis بالمونري stenosis، لان هنا المفروض يكون المفتوحات، اوكي. فمن يصير بين stenosis راح يتضيق مجرى الدم، فمن يمر خلاله يطلع هذا المرمر، اوكي. هذا شيء نسميه ejection systolic مرمر، جاي يصير بالسيستول، اوكي. واكو شنو؟ والنوع الثاني من السيستوليك مرمر هو البان سيستوليك مرمر. هذا ناتج من شنو؟ ناتج من عندي هنا اني المايترال والترايكاسبيد فالف، هذن هنا ورا الS2 ورا الS1 المفروض يكونن مغلقات، اوكي. ف من يصير بيهن ريجيرج، يعني ما ينغلقن بصوره تامه، راح يظل منفذ بسيط يمر من خلال الدم، فيمر الدم من خلال مجرى ضيق فيصير مرمر. فهنا البانسيستوليك مرمر ناتج عن شنو؟ مايترال فالف ريجيرجيتيشن وترايكاسبيد فالف ريجيرجيتيشن، اوكي. ونضيف له شنو بعد؟ الفي اس دي ventricular septal defect. الفي اس دي هم راح يصير ديفكت بالventricular septal بالسبتم بين الفنتريكل
الفنتركلز، فيصير مجرى مكان ضيق لمرور الدم، فيصير هذا المرمر. اوكي، فهسه عرفنا السيستوليك مرمر شنو. نوعين: ايجكشن سيستوليك مرمر ناتج عن البلمونري ستينوسيس، البلمونري فالف ستينوسيس والايورتيك ستينوسيس، والمايترال ريجيرج، والباين سيستوليك مرمر ناتج عن المايترال ريجيرجيتيشن، ترايكاسبيد ريجيرجيتيشن، وفي اس دي. وهذا وين يصير؟ يصير بالسيستول اللي هو بعد الاس 1. بعد الاس 2 شنو؟ الدايستول. الاس 2 هي شنو؟ هي الساوند اللي تنطي، اللي ناتجه عن شنو؟ عن كلوجر مال الايورتيك فالف، ايورتيك فالف، وشنو؟ البلمونري فالف. فمفروض انه ورا الاس 2 يكون الايورتيك والبلمونري مسدودات، اوكي، بصوره تامه. ومن اللي ينفتح المايترال فالف ومنو الترايكاسبيد فالف، يكون لازم مفتوحات هنا بصوره تامه بعد الاس 2 بالدايستول. فالدايستوليك مرمر شو ينقسم الى ايرلي دايستوليك مرمر ناتج عن شنو؟ ناتج عن الايورتيك فالف ريجرجيتيشن، اللي هو الايورتيك المفروض يكون مسدود هنا. اوكي، ف من يصير بي من ما ينسد بصوره تامه يصير بي ريجيرج. اوكي، ينطيني شنو؟ ينطيني سيستوليك مرمر. وهذا السيستوليك كذلك البلمونري هم ينطيني، اذا صار بي ريجيرج ينطيني سيستوليك مرمر. وهذا السيستوليك مرمر يكون ايرلي بالدايستول، نسمعه ايرلي، فنسميه ايرلي دايستوليك مرمر ناتج عن الايورتيك فالف ايورتيك فالف ريجرجيتيشن، بالمونري فالف ريجرجيتيشن. اللي النوع عندي النوع الثاني من الدايستوليك مرمر هو الميد دايستوليك مرمر. هذا ناتج عن شنو؟ ناتج عن المايترال وترايكاسبيد ستينوسيس. ليش؟ لان المفروض يكونن مفتوحات بصوره تامه، فاذا صار بيهن ستينوسيس راح يتضيق الفتحه اللي يمر من خلالها الدم، فيصير مجرى الدم ضيق، فيطلع عندي المرمر، نسميه ميد دايستوليك مرمر ناتج عن المايترال فالف ستينوسيس وترايكاسبيد فالف ستينوسيس. هسه عرفنا الاورجانيك مرمر. اوكي، نجي الفانكشنال مرمر. الفانكشنال مرمر شنو هو؟ فانكشنال مرمر هنا الفالفات ما بيها اي شيء، ما بيها ديفكت. اوكي، لكن يصير هذا بحالتين او ثلاث حالات. الحالتين شنو او ثلاث حالات؟ اول شيء مثلا بيشنت عنده انيميا. اوكي، فالهارت مثل ما هسه راح ارسمه مايترال، ايورتيك، بالمونري، وترايكاسبيد فالف. هنا الهارت راح اذا الشخص عنده انيميا، اوكي، راح يصير الاكسجين عنده قليل. اوكي، ف الاكسجين قليل، فشي يصير عنده ابو الانيميا؟ يصير عنده تاكيكارديا. اوكي، تاكيكارديا هاي هنا راح القلب يقوم يضخ الدم بقوه حتى يوصل يجي احساس انه انه الجسم محتاج دم. اوكي، فيقوم يضخ الدم بقوه، فيمر الدم خلال الايورتيك ستينوسيس بقوه. هو الايورتيك ستينوسيس ما بيه شيء نورمال، لكن مرور الدم بقوه بيه راح يطلع هذا الصوت، صوت المرمر. اوكي، شلون يقول، شلون يصير وكانه ضيق، ما جاي يتحمل الدم اللي جاي يجي. اوكي، لان جاي ينضخ بسرعه الدم من خلاله، فيصير بيه مرمر. فناتج عن شنو هذا الفانكشنال ايورتيك فانكشنال نسميه ايورتيك ستينوسيس، مو باثولوجيكال. فانكشنال يعني هو موجود نورمال ايورتيك فالف، لكن نتيجه مرور الدم بكميات كبيره وبسرعه بيه يظهر وكانه هو صاير بيه ستينوسيس. فهذا نسميه فانكشنال ايورتيك ستينوسيس ديو تو انيميا، فيسوي لي فانكشنال مرمر. الشغله الاخرى هي شنو؟ اذا صار فيلير، فنتريكولار فيلير. اوكي، فنتريكولار فيلير، هذا عندك هارت، هذا المايترال، وهذا الايورتيك، بالمونري، وترايكاسبيد. فاذا صار عندك مثلا ليفت فنتريكولار فيلير، اوكي، الهارت الفنتركل راح يصير بيه؟ راح يتوسع نتيجه راح يصير بيه فلوبي بالمصل مالته، راح تتوسع. اوكي، تتوسع هيجي. فايش راح هذا التوسع ايش راح يسوي؟
راح يجر، راح هنا الفالف راح ينمط. اوكي، ايش راح يصير؟ راح ينمط الفالف، راح يصير تتباعد الكاسبس مالته، راح ينمط لان العضله توسعت مالت الهارت تشامبر مالته توسع، فراح تنمط هاي العضله. فشي يصير من ينسد، اوكي، ما راح ينسد بصوره تامه، راح تظل فتحه بيه. اوكي، فيصير ريجيرج، من خلال هذا الريجيرج يسوي لي شنو؟ ويمر الدم من خلال الريجيرج. ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي شنو؟ مرمر. كذلك هاي نفس الفكره تنطبق اذا صار رايت فنتريكولار فيلير، هم راح ينمط هذا الفالف اللي هو ترايكاسبيد، ويصير عندي شنو؟ فانكشنال، يصير عندي ترايكاسبيد ريجرجيشن مثل ما صار فانكشنال ترايكاسبيد، فانكشنال مايترال ريجرجيشن، ويصير عندي شنو؟ مرمر. هذا نسميه فانكشنال مرمر. هذا ما يخص المرمر. ان شاء الله يكون مفهوم واضح وسهل، وإن شاء الله محاضرة حلوة وممتعة، نتمنى تستفادوا منها إن شاء الله.